السلام عليكم. النهاردة هنعمل طبق البرياني الهندي باللحمة الضاني وإن شاء الله يعجبكم. ربع كوباية من الزيت و4 بصلات متقطعة جوليان. هنحمرهم كويس جدا في الزيت لحد ما لونهم يكون ذهبي محمر. صفي 3/4 كمية البصل على مناديل، وفي الربع الباقي هنحط عليه اللحمة والتوابل والفلفل المتقطع. دي كمية التوابل اللي انا استخدمتها مع عود من القرفة. الفلفل المتقطع يا اما يكون حامي على حسب الرغبة او يكون بارد اللي هو الرومي. هنحمر اللحمة كويس جدا مع توابل البرياني والفلفل المتقطع. بعد ما اتحمرت اللحمة كويس هنضيف 3 طماطم مقطعة مكعبات، و2 معلقة كبيرة جنزبيل مفروم، معلقة كبيرة من الثوم المفروم، والكزبرة المتقطعة او المفرومة. هنقلبهم كويس جدا مع بعض وبعدين نسيبهم شوية على النار. هنضيف معلقة كبيرة من السكر للحمة وهنقلبها كويس جدا. السكر بيسرع عملية سوى اللحمة وبيديها طعم حلو جدا. نغطيها ونسيبها على النار نص ساعة. بعد نص ساعة هحط كوبايتين زبادي او لبن، نص معلقة كبيرة فلفل اسمر مطحون، معلقة كبيرة من بهارات البرياني المطحونة، معلقة كبيرة من البابريكا، معلقة كبيرة من صلصة الطماطم، وهقلب وهسيبها على النار. هنقلبها كويس جدا وهنسيبها على نار هادية خالص ونغطيها لحد ما تبتدي تستوي. اول ما تبتدي اللحمه ان هي خلاص هتستوي هبتدي احط لها الملح على حسب الرغبه. انا حطيت معلقه كبيره من الملح وهقلب وهسيبها على نار هاديه خالص لغايه لما ابتدي احضر الاكل. هنا هنبتدي ان احنا ننقع الرز البسمتي لمده 30 دقيقه بس على ما نخلص باقي الوصفه. نبتدي نحمر المكسرات في الزبده. هنحط كل المكسرات المشكله اللي عندنا. انا هنا كان عندي عين جمل حطيتها، وبندق ولوز كمية بسيطة علشان تدي الطعم، وكاجو. اي نوع من المكسرات المتاحة في البيت ممكن تتحمر وتحط في الوصفة. بعد ما اتحمرت المكسرات هنبتدي نصفيها في طبق تاني صغير لوحدها.
نبتدي نعجن العجين. هنحط 2 كوباية من الدقيق، معلقة كبيرة من السكر، معلقة صغيرة من الملح، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، و3 معالق كبار من الزيت. نبتدي نعجنه كويس جدا مع بعض علشان دي تشرب كل الزيت اللي اتحط. بالتدريج نضيف 3/4 كوباية مية دافية واحنا بنعجن لحد ما العجينة تتلم معانا. كل نوع من الدقيق مختلف عن التاني، فممكن نوع تاني ما ياخدش كمية السوائل دي، ياخد اقل او ياخد اكتر، بس المهم ان هي توصل لنفس النتيجة، ان تتلم العجينة معانا. كده العجينة اتلمت معانا وما تسابش منها اي حاجة. هنبتدي ان احنا نضيف معلقة من الزيت ونحطها في نفس الطبق اللي اتعجنت فيه، ونغطيها كويس جدا ونسيبها تختمر. هنبتدي نعمل الرز. هنحط مية مغلية ومعاها معلقة كبيرة من بهارات البرياني ومعلقة كبيرة من الملح، نقلبهم تقليبة ونسيبها تغلي. اول ما تبتدي تغلي هنكون احنا غسلنا الرز وصفيناه من المية بعد نقع نص ساعة، ونحطه في المية المغلية. هنخليه على النار لحد ما يبتدي يدخل مرحلة السوى. هنا فاضله تقريبا 10% ويستوي، فاحنا هنبتدي نشيله دلوقتي من النار ونصفيه من المية ونخليه زي ما هو في الحل. نبتدي بقى نحضر الوصفة. هنجيب طاجن فخار لو عندنا، ونبتدي نشيل من الرز اي بهارات سليمة، ونبتدي نحط الرز في اول طبقة تحت. اي بهارات بنشيلها عشان يبقى طعمها مش حلو. نحط طبقة كويسة من الرز، وبعدين نبتدي نحط اللحمة. مش هنحط صوص كتير فيها، هنحط بس تقريبا القطع، مش اي بهارات بنشيلها طبعا. في حالة ان مفيش طاجن فخار ممكن نحط في اي حلة ينفع انها تدخل الفرن، ممكن صينية. نبتدي نحط الكزبرة المفرومة، والبصل اللي احنا كنا حمرناه وشيلناه على المناديل. نبدأ نحط المكسرات اللي اتحمرت، ونبدأ نكرر تاني اللي احنا عملناه. هنحط طبقة تانية من الرز، وعليها طبقة من اللحمة، ونحط بعدها الكزبرة والمكسرات المتحمرة. اهم حاجة ان اخر طبقة بتكون لازم تكون هي طبقة الرز. في كوباية صغيرة هندوب معلقة من الكركم او لون العصفر او زعفران، اي لون طعام ممكن نستخدمه لو لونه اصفر. معلقة كبيرة من الزبدة نبتدي نوزعها على وش البرياني.
هنيجي هنا وهنبتدي ان احنا نرش شوية دقيق علشان نقدر نفرد العجينة لحد ما نفردها علشان نقدر نغطي بيها البرياني. خلاص كده انا فردتها، هبتدي اغطي بيها الطاجن. نغطيها بالعجين ونبتدي نضغط عليها من الاطراف. احنا ممكن نقص الزيادات اللي موجودة، بس انا هنا قلت اعمل فيها شكل يكون احسن. خلاص كده انا غطيتها كويس جدا بالعجين، وهبتدي ان انا اضرب بيضة مع شوية ملح صغيرين وابتدي اغطي بيها الوش العجينة كلها. دهن العجين مهم جدا في اي معجنات علشان يقدر يدينا اللون الذهبي المحمر. نرش عليها شوية سمسم وحبة البركة، نحطها في الفرن على درجة حرارة 180 درجة لحد ما وشها يحمر. نبتدي نعمل سلطة الزبادي. هنحتاج كوبايتين من الزبادي، نص معلقة صغيرة من الملح، ربع معلقة صغيرة فلفل اسمر، نص معلقة صغيرة نعناع مجفف، 2 معلقة كبيرة من عصير الليمون، ومعلقة كبيرة من الخل. هنقلبهم كويس جدا، وكده خلاص سلطة الزبادي جاهزة. نبتدي نحطهم في اطباق صغيرة للتقديم ونبدأ نزينهم. وكده خلاص البرياني جاهز. هنبتدي ان احنا نفتح العجين. انا استنيت لما هو برد عشان خاطر اقدر ان انا افتحه. الرز طالع مفلفل جدا وطعمه جميل جدا.
ونزينه بالبصل المتحمر والكزبرة الخضراء والمكسرات المتحمصة ونقدمه مع سلطة الزبادي. وبألف هنا وشفا، وإن شاء الله تعجبكم الوصفة.